Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Raihanatu Salihah binti Zuhairi. Wa ana amthilu majmu'ati Siti Aisyah wa Nur Adibah. Muhadiruna Dr. Nur Khamimi bin Zainuddin. Sa'uqaddimu mawdu' al-bahthi li majmu'ati fa'iliyatu tiqniyati rukmiyati wa taqlidiyati fi ta'allami al-lughati al-arabiyyati lada tullab Jami'ah Al-Ulum Al-Islamiyah الماليزية. وصلوا إلى ملخص البحث. من عوامل ضعف إتقان اللغة العربية لدى الطلاب أن طرق التدريس أو الأساليب التي يقدمها المعلمون ليست متنوعة. بشكل عام يكسب الطلاب معدلات ذكاء مختلفة حتى لو كانوا في نفس الفصل. لذلك يجب على المدرسين إتقان طرق مختلفة في التدريس حتى يتمكن كل طالب من الحصول على الدروس التي يتم تدريسها لهم. ومع ذلك في الوقت الحاضر يمكننا أن نرى أن الطلاب ضعفاء غير قادرين على متابعة عملية التعليم التي يتم إجراؤها، مما يتسبب في أحد العوامل هو أن المعلمين لا ينعون أساليب التعلم. يجب أن تكون تقنيات التعلم متنوعة بسبب خلفيات الطلاب المختلفة من حيث استخدامها في تعلم اللغة. ولذلك تركز هذه الدراسة على طرق تدريس اللغة العربية لطلاب اللغة العربية والسنة الرابعة في الجامعة العلوم الإسلامية الماليزية. تهدف هذه الدراسة أيضا إلى التعرف على طرق أو تقنيات التعليم والتعلم وعلاقتها بالتحصيل الأكاديمي للطلاب وفقا لتصورات الطلاب. يشمل منهج الدراسة المستخدم مجتمع الدراسة وعينها والاستبيان كأداة للدراسة ومحددات الدراسة، وبناء عليه يمكن للمدرسين اختيار هذه الدراسة كدليل في تدريس اللغة العربية وتعلمها في تعليمهم. مشكلة البحث: هناك التحديات من جانب الطريقة التدريس التي المستخدمة والوسائل التعليمية وتصورات المعلمين والطلاب. يعاني الطلاب مشاكل في مواد اللغة العربية، وتظهر قلة الاهتمام وعدم التفاعل الحالي في عملية التدريس والإدارية. من سيتي إقبال 2010. ثم أهداف البحث: يرمي هذا الدراسة إلى تحقيق الأهداف الآتية. أولا، معرفة تقنيات التعلم الرقمية والتقليدية. ثانيا، التعرف على تقنيات تعلم اللغة العربية بطريقة أكثر فاعلية للطلاب. منهج البحث: دراسة وصفية باستخدام البيانات الكمية، ويتم جمع البيانات من خلال الاستبيان. عينة البحث: 152 طلاب سنة رابعة من كلية دراسات اللغة الرئيسية بجامعة العلوم الإسلامية الماليزية. ثم وصل إلى نتائج البحث.
اختبار ثبات الاستبانة. لقد اختبرت الباحثة جودة المقياس المستخدمة عن طريق معامل الفان كرومباخ. وقد أظهرت نتيجة التحليل بأن المقياس اتسم بجودة عالية، حيث إن قيم معامل الفان الإجمالية تساوي 0.67%، وهذه النتيجة تدل على صلاحية المقياس وإمكانية استخدامه في إجراء البحث العلمي. إضافة إلى ذلك، كشفت نتيجة التحليل أيضا أن قيم معامل الفان الأحادية تتراوح ما بين 0.51% إلى 0.71%. قسم أول الاستبانة يعني البيانات الشخصية. الجنس، عدد مشاركين في هذا البحث 152 طالبا، وعددهم 61 من رجل أو 40.1%، و61 من نساء 59.9%. أنواع المدارس. عدد المشاركين في هذا البحث 152 طالبا، كان طلاب من المدرسة الثانوية الدينية بعددهم 117 طالبا، أو 77.0%، و33 طالبا 21.7%، من المدرسة الثانوية الوطنية، وبقية منهم من مدرسة خاصة بعددهم طالبين 1.3%. ثم تجربة التعلم العربي. رأي الباحثة عن مدة التعليم اللغة العربية لدى المشاركين في هذا البحث 152 طالبا. في مدة التعليم اللغة العربية 65 أو 42.8% منهم يتعلمون اللغة العربية منذ 8 إلى 12 سنوات، و64 أو 42.1% منهم يتعلمون اللغة العربية منذ 4 إلى 8 سنوات، و20 أو 13.2% يتعلمون اللغة العربية أكثر من 12 عاما، و3 أو 2.0% منهم أيضا يتعلمون اللغة العربية منذ سنة واحدة إلى 4 سنوات. إنجاز أكاديمي. رأي الباحثة عن إنجاز الأكاديمي للطلاب. وعدد المشاركين في هذا البحث 152 طالبا، 93 أو 61.2% منهم يحملون بالإنجاز الأكاديمي بين 3.0 إلى 3.50.
ثم 33 أو 21.7% منهم يحصلون بالإنجاز الأكاديمي بين 3.50 وما فوق، و26 منهم 17.1% يحصلون بالإنجاز الأكاديمي 3.0 أدناه. القسم الثاني للاستبانة. السؤال الأول: هل أنت مهتم بالمواد العربية؟ عدد المشاركين يجيبون السؤال الأول 152 طالبا، وعدد المشاركين يأخذون بالإجابة لا 26 طالبا، يعني 17.1%، وبقي منهم 126 طالبا أو 82.9% يجيبون بالإجابة نعم عن هذا السؤال. ثم هل تجد صعوبة في تعلم المواد العربية؟ عدد المشاركين يجيبون السؤال الثاني 152 طالبا، وعدد المشاركين يأخذون بالإجابة لا 28 طالبا ب18.4%، وبقي منهم 124 طالبا أو 81.6% يجيبون بالإجابة نعم عن هذا السؤال. ثم السؤال أنا لا أقرأ أي مادة تتعلق باللغة العربية. عدد المشاركين يجيبون السؤال الثالث 152 طالبا، وعدد المشاركين يأخذون بالإجابة لا 35 طالبا أو 23.0%، وبقي منهم 117 طالبا أو 77.0% يجيبون بالإجابة نعم عن هذا السؤال. ثم السؤال: أحب قراءة المقالات العربية على الإنترنت. عدد المشاركين يجيبون السؤال الرابع 152 طالبا، وعدد المشاركين يأخذون بالإجابة لا 82 طالبا أو 53.9%، وبقي منهم 70 طالبا أو ب46.1% يجيبون بالإجابة نعم عن هذا السؤال. كثيرا ما أسأل أستاذي عن مواضيع اللغة العربية التي لا أفهمها في الفصل. عدد المشاركين يجيبون السؤال الخامس 152 طالبا، وعدد المشاركين يأخذون بالإجابة لا 48 طالبا أو 31.6%، وبقي منهم 104 طالبا أو 68.4% يجيبون بالإجابة نعم عن هذا السؤال. السؤال عن أتعلم اللغة العربية
غالبا عندما أكون في المنزل. عدد المشاركين يجيبون السؤال السادس 152 طالبا، وعدد المشاركين يأخذون بالإجابة لا 105 طالبا. 69.1% وبقية منهم 47 طالبا أو 30.9% يجيبون بالإجابة نعم عن هذا السؤال. هذا فقط لنتائج البحث الآن. سأواصل هذا البحث في المستقبل بعد نهاية البحث إن شاء الله. إلى اللقاء. شكرا.